السلام عليكم. في هذا الفيديو الجديد اللي غندير فيه اكزرسيس خاص بليتود دو لا باريتي دو فونكسيون، يعني غادي نديرو واحد دي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. دونك هنايا قلنا نذكروا بالقاعده، اذا كانت عندي اف لي اكس وبقينا اف لي اكس كتساوي ليا موان اف، يعني هنايا اف لي موان اكس كتساوي موان اف لي اكس، دونك كنقولوا بلي راها امبير. ولقينا اف لي زيكس يتيكالا اف لي موان سيكس كنقولوا بلي راها بيغ. ولكن الشرط اللي خاصو يكون عندي هاد اكس كتكون كتنتمي لنفس المجال اللي كتكون في هاد، يعني لو دومين دي ديفينيسيون ديال هاد اكس و موان زيكس كيكون بحال مثلا لو دومين دو ديفينيسيون لقيناه هو 0 بلس لانفيني، ما يمكنش نقولوا بلي موان زيكس راه كتنتمي لهنايا، حيت عندنا غير 0 بلس يعني عندي غير لي نومبر بوزيتيف، يعني ما كاينش لي نومبر بوزيتيف، يعني ما كاينش نيجاتيف. دونك نبداو بهذا المثال الاول. دونك الا بغينا نعرفوا هاد الداله واش مجربه واش زوجيه ولا فرديه، دونك غنعوضوا اف لي موان اكس، نعوضوا بها. دونك غتولي هي موان اكس لو بويسونس 4 موان هنايا لو كاري، دونك هنايا موان اكس لو كاري بلس 6. دونك نشوف شنو غتخرج ليا. دونك هنايا دائما فيما تيكون عندنا لا بويسونس فاش تكون عندنا بير، يعني 2 4 8 10، يعني ما تكونش عندي فرديه، ما تكونش عندي 5 ولا 3. دونك دائما هاد لو موان كيمشي ليا كتولي هي اكس على بويسونس 4. هنايا نفس الحاجه عندنا لا بويسونس يعني بير، دونك غتولي ليا هنايا هي موان 6 او كاري بلس 6. دونك شنو كنلاحظوا بلي في اف لي اكس كتعطيني اكس على بويسونس 4 موان اكس او كاري بلس 6، وحتى فاش عوضنا موان اكس عطاتنا نفس الدال. دونك هنايا كنلاحظوا بلي اف لي اكس كتساوي ليا اف لي موان اكس، يعني كيتساواو حيت عطاونا نفس الريزولت. وعندنا دونك هنايا اش كنقولوا بلي راها بيغ حيت حققت ليا هاد الشرط هذا. دونك هنايا راه بطبيعه الحال قبل ما كديروا هاد العمليه كتحدوا الدومين دو ديفينيسيون. دونك انا راه شفنا في الفيديو اللي قبل بلي فاش يكون عندنا بولينوم راه كيكون لو دومين دو ديفينيسيون هو ار، يعني فاش يكون عندنا ار، يعني فاش عندنا ار هو لو دومين دو ديفينيسيون، يعني راه كاينين لي موان لانفيني وكاين عندنا لي بلس لانفيني. دونك يعني راه كاين عندنا موجب والسالب، يعني دونك اكس و موان اكس راه غادي يكونوا بجوجهم كاينين في ار. دونك ندوزو للمثال اخر اللي هو f les x est égal à x à la puissance 3 moins x au carré. Donc on a f de moins x, il y a moins x à la puissance 3 moins x au carré. Donc il y a غتبقى لنا لو موان حيت عندنا لا بويسونس امبير يعني فردي، دونك غتبقى لي هنا وهنايا غادي يمشي حتى عندنا البويسونس بير، دونك راه غتولي ليا بحال هكا. دونك هنايا شنو كنلاحظوا؟ دونك هنايا ما الا جينا عملنا لو موان بتولي اكس على بلس 3 بلس اكس، دونك هذه ما كتحققش ليا هذه. دونك هنايا باش نتاكد اشنو ندير، غادي نعوض مثلا باف لي 2. دونك انا غتولي ليا هي 2 على بلس 3 موان 2 على بلس 2. دونك نشوفو شنو غادي تساوي لنا. دونك هنايا 2 على بلس 2 هي 8 موان 4، دونك هي 4. دونك اف لي 2 عطاتني 4. دونك هنايا خاصني نحسب اف لي موان 2. دونك موان 2 على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس، دونك هنايا غتكون موان، دونك هنا غتولي هي موان 8 موان 4. دونك غتولي هنايا هي موان 12. دونك هنا شنو كنلاحظوا بلي ان اف لي 2 كتخالف ليا اف لي
موان دو، يعني حيت معطاوناش ميم ريزولطا، هنا عطاتنا 4 وهنا عطاتنا موان 12. دونك هنا اش كنقولو بلي اف لي اكس كتخالف ليا اف لي موان اكس. دونك هنايا اش كنقولو، يعني راها ماشي بيغ، يعني ماشي بيغ. دونك هاد الحاله هادي ما كايناش. دونك عاوتاني باش نتاكدوا، راه فاش لقينا اف لي دو هنايا، اف لي دو عطاتنا 4 اف لي موان دو عطاتنا موان 12، يعني ما عطاتنيش هنايا 4 وهنايا هنايا ناقص 4، عطاتني 4 وهنا موان 12. دونك هنايا لي ريزولطا مختلفين. دونك هنايا عاوتاني شنو نقولوا، بلي ان اف لي دو كتخالف ليا موان اف لي دو. دونك هنايا راه ماشي ان. دونك هنا فهمتوا علاش قلت بحال هكا. دونك علاش قلت دابا فاش حسبت اف لي دو عطاتني 4، فاش حسبت اف لي موان 2 عطاتني موان 12. اول حاجه هنايا كان الا خرجت ليا هنايا كان خاصها تخرج لي هنا 4 هنا 4 الا بغيناها تكون بيغ. دونك هنايا ما خرجتش، دونك راها ان بيغ. ولكن كون كانت ان بيغ كان خاصها تخرج ليا هنايا مثلا موان 4 وهنايا 4 وهنايا مثلا 4 وهنا موان 4. دونك هنايا كيخرج ليا العدد وهنايا السالب ديالو، ولكن حنايا ما خرجت لنا بحال هكا. دونك هذه كتخالف لنا بجوج القواعد. دونك كتخالف ليا اف لي موان اكس اف لي اكس كتخالف ليا موان اف لي اكس. دونك الشيء علاش غنقولوا سيت فونكسيون ني بيغ ني امبيغ. وكنلقاو بزاف بحال هادو. دونك فوقتاش كنعرفوا، دونك فوقتاش زعما كنعوضوا بهاد الاعداد، مثلا كنعوضوا بجوج ولا ثلاثه ولا اربعه اي نومبر. دونك فاش كنلقاو بحال هاد لي كا هادو، مثلا فاش كنعمل هنا بالموا كنلقى هنا البليس، يعني هادي ما كتحققش ليا هاد الاولى هادي اللي عندنا. دونك في هاد اللحظه هادي حنا كنعوضوا باي عدد وكنعوضوا بلوبوزي ديالو وكنشوفوا واش كيتحققوا ليا فيهم هاد الشروط. دونك ندوزو لمثال اخر هو اف لي اكس est égal à 4x sur x moins 1. إلا حدا هنايا ماشي بحال الأمثلة الأخرين كنا كنلقاو فيهم لو دومين دو ديفينيسيون هو ار، يعني نقدرو نلقاو اكس ونقدرو نلقاو موان زيرو. ولكن هنايا الا جينا نشوفو، الا حلينا هاد الحساب هذا خاصو يكون كيخاص الا حلينا لي بوص غنلقاو لو دومين دو ديفينيسيون هو ار ما عدا ا ما غيكونش داخل. دونك شنو كيعني ليا هذا؟ يعني ان ا ابارتيان ا دي اف مي موان 1 ما غتكونش كتنتمي للدي اف. دونك هذه من الاول باينه غادي تكون ماشي ني بيغ ني امبيغ. علاش؟ حيت اكس اي موان 6 ما كينتميوش نفس لو دومين، ما كينتميوش نفس لو دومين دو ديفينيسيون. دونك كنتمنى تكون عجبتكم هذه الفقره، وغادي نخلي لكم واحد التمرين، دخلوا وخرجوا لقيتوا فيه شي صعوبات كتبوا لي في كومونتير.